يا أهلا بيكم في قعدة سينما ولسه مكملين الحلقات الرمضانية، وكالعادة معايا صديقتي أمنية عادل علشان نتكلم النهاردة عن مسلسل إخواتي. فجاهزة يا أمنية؟ هلو، جاهزة جدا. الواضح ان من كلامنا كده ان انت عندك ملحوظات كتيرة على اخواتي، والواضح ان هو مسلسل كان متابع والناس بتحبه، بس في نفس الوقت كنت حاسس ان فيه تعليقات كده ويعني الناس شايفة بعض المشاكل كده. فانت ايه رأيك في اخواتي؟ اخواتي انا بعتبره يعني فانتازيا اجتماعية لذيذة. خرج شوية من قالب ان احنا بنشوف حاجة تقليدية، لان احنا بنشوف حاجة ممكن يبقى فيها سسبنس واكشن كمان. في موسم رمضان دي حاجة كانت مثيرة، خاصة مع كم الممثلين الكتير اللي واخدين مساحاتهم، وده يعني قلما ما بيحصل بصراحة. متفق معاكي، بس انا حاسس ان المسلسل بالنسبه لي منتمي كده لعالم الجريمه العبثيه بتاع مسلسل لحظه غضب، اللي هو كان كتبه برضه نفس الكاتب مهاب طارق. مهم. حاسس ان في تقاربات كده في الحاجه اللي بتتقدم، فكره ان في جثه البطل او الابطال متورطين فيها وبيشوفوا ازاي هيتغلبوا على مشكلتهم دي. ولحد هنا بالنسبه لي كان المسلسل الى حد كبير لطيف، وبيقدم نوع من انواع العبث كده المقبول اللطيف اللي بيطلع كوميديا حلوه. بس حاسس ان في الاخر بعد ما الشخصيه بتاعت محمد ممدوح او تايسون اختفت، الموضوع بقى حسيت ان المسلسل ما كانش عامل حسابه ان احنا هنوصل للحته دي. ده بصراحة اللي أنا كنت هقوله، إنه إحنا قدام مسلسل ابتدى بداية جيدة جدا، لكن هو ما كانش عارف هو هيروح فين، وده حتى ظهر في المعالجة يعني للخطوط الدرامية. يعني أنا بقيت أحس إن إحنا كأننا كنا عارفين أوي إحنا هنبدأ منين، وعندنا حاجة كاتش جدا، عارفين نعمل ان احنا في جريمة وماشية مع فكرة ان في حلم. فهل احنا قدام حاجة فانتازيا ولا لا دي حاجة حقيقية؟ دخلنا شوية في حتة ان احنا ازاي هنغير الجريمة ونعمل جريمة اكبر، وفكرة بقى اللوب اللي انت بتمشي فيها علشان ماشي كده في سكة كده كلها جرائم علشان تغطي على جريمة اولانية خالص. بس في نفس الوقت انا حسيت انه رغم ان هو اسس بشكل حلو قوي للشخصيات في الاول، في اول الحلقات، لكن بعد كده الشخصيات دي كانت تايهة بتوهان الكتابة، يعني فاهمني. ودي حاجة بصراحة كانت مزعجة شوية، لأني حسيت إن لأ، إحنا كنا ممكن لو مشينا بشكل أكثر تكثيفا وتركيزا مع كل خط، كنا هنوصل لحاجة ممكن تبقى يعني أكثر تماسكا بصراحة. متفق، وعندي اضافه شويه على الموضوع ده، ان في شخصيات بقت تايهه وفي شخصيات وصلت لمرحله بتهيالي من عدم المنطقيه شويه. والشخصية اللي أقصد بيها كده هي شخصية علي صبحي أو هشام، رغم إعجابي بأداء علي صبحي وأنا بصراحة بحبه كممثل، بس حاسس إن الشخصية بتاعته لما في حتة كده بتوصل لها في المسلسل بتبدأي تحسيه إن هو مش منطقي حتى من الحلقة الأولى. يعني أنت دايما بتبقي وأنت بتتفرجي مستنية الأمور تتكشف، بس بعد كده بتبدأي يعني هو ده اللي احنا كنا مستنيينه. بتشوفي مثلا الشخصية دي خايف قوي على أجداده وعنده مبادئ وكده، وبعدين بيمضي على الموضوع اللي هو تصريح الدفن. تستغربي شويه بس بتقولي يعني يمكن الموضوع بدافع الحب، بس بعد كده بتحسي ان هو شخصيه غريبه كده، مش مفهومه اساسا يعني. في وجهة نظري انه عادة لما بتفرج على اي حاجة بيبقى في كده كنظرة اولى ايه شكل الشخصيات دي، ايه ملامح علاقة الشخصيات دي مع بعضها. ولما بصراحة لقيته وبصيت على المسلسل، لقيت ان تقريبا الكابل تقريبا الوحيد اللي فيه شيء من منطقية بالنسبة لي، اللي هو كان ناهد وفرحات، اللي هو كان كند علوش وحاتم صلاح. ودول اللي كانوا اكتر شخصيتين انا شايفه ان هو متاسسين ومكتوبين كويس، والخط بتاعهم كمان كان منضبط وبيساعد جدا جدا في دفع الاحداث قدام. انما العلاقه اللي كانت موجوده مثلا بين مثلا سهى وهشام، اللي هو نيلي كريم وعلي صبحي، آه، ما كنتش بصراحه فاهمه ابعادها. يعني انا كنت طول الوقت بحاول ان انا افك طلاسم هذه العلاقه، وانه انا حاسه ان في تفاوت كبير ما بين الشخصيات وبعضها، سواء مثلا احلام بالكاركتر بتاعها، بطريقه حتى لبسها، بشكلها، بهيئتها، بطريقه كلامها. مش بتكلم لما بقى معاها فلوس في الاول خالص، وكل الحاجات المحيطه اللي حواليها. شخصيه مثلا نجلاء بالنسبه لي برضو كانت عليها علامه استفهام كبيره، انه بتتعامل بطريقه ما، واول مثلا ما
ابتدت ان هي تتحط في مواقف تانية مع نجاتي اللي هو كان علي قاسم في المسرح والكلام ده، كانت بتتعامل بطريقة تانية، انا كأني في لكل شخصية شخصيتين. فاهم انا قصدي ايه؟ انه انا مش قدام شخصية واحدة هي اللي بتتحرك، لا انا قدام شخصية تتحول حسب ما الكاتب عايز ايه علشان نودي خط الدراما فين. فاهمني؟ ودي من اكتر الحاجات بصراحة اللي بتبقى مزعجة، لانه انا كده مش بتابع دراما، انا كده بتابع احداث حسب ما هم بيبقوا شايفين عايزين يودوها فين بيودوها. فدي حاجة مش ما كانتش بالنسبة لي ألطف حاجة. انا بالنسبه لي الشخصيه بتاعت احلام اساسا التحول بتاعها كنت حاسه ان هو غريب شويه، بالذات في موضوع المسرح. كنت تحس ان هي بتقلب النسخه بتاعت سهى الاكثر سلميه اللي ما بتمدش ايدها على حد، والواضح ان هي ما بتبينش ده. معظم الناس بيبقى لهم اكتر من وش حتى في الحياه، مش هننكر ده، بس كل واحد بطريقته. انا حاسس ان دي مش طريقتها، فده كان بالنسبه لي ايوه. علامه استفهام. وعندي مشكله مع منطقيه الموضوع. احنا اكيد مش مع القتل يعني، ومش بندعم الفكره، بس مدى حزنها ان هم قتلوا ربيع. يعني هي ممكن تبقى حزينة ان هم اشتغلوها، بس انا حسيت ان هي حزينة للحظة ان هم قتلوه فعلا. فانا امم بالنسبة لي كنت حاسس ان انا مستغرب شوية من الفكرة نفسها. هو اللي انت بتقوله ده صح جدا لسبب، لانه وده تقريبا التفسير فعلا اللي انا كنت عايزه اقوله، انه ارتباط الاحداث ومنطقيتها بتصرف الشخصيه، انه احنا كاننا واقعين قدام انه الشخصيات بتتحرك وبتتصرف بشيء من عدم المنطقيه. حتى مثلا اما هما جم وحصلت الجريمه اللي هي وكأنها ما كانش مقصود بيها ان هي تبقى جريمة، بس انا بصراحة في وجهة نظري انا ده شيء احبطني جدا، ان هما كأنهم قتلوه بالغلط. يعني هو انتوا متخيلين مثلا هتضربوه فهو اتس اوكي تمام خلاص كده مش هيعمل حاجة وحشة لاختكم، ده هي برضو دي فاهم. المشكلة. يعني فانا احبطت جدا لما هو وكأنه هو مات منهم بالغلط بس، وان احنا بعد كده كأننا بقى بنمشي في مسار اننا بنيجي بنقتله وبعد كده بقى بنحقق لها الاحلام عشان هي تقتنع بمش عارفة ايه. بشكل ما الفكرة نفسها فيها شيء ماجيكال كده، فيها شيء سحري، وده لذيذ. بس ان احنا نلعبها ازاي بالدراما من غير ما نلوي دراع الدراما، هو دوت اللي كان هيبقى اهم بصراحة في وجهة هو نظري، يمكن احنا اهم من الفيلم. اتكلمنا في النقطة دي. انا شايف ان شخصية ربيع حتى ما كانتش هترتدع لو اخد علقة منهم. يعني الواضح ان ده هو مش هذا الشخص خالص، فحسبة غريبة جدا من الشخصيات. ما كانش عندي مشكلة مع قتله بالغلط بصراحة، بس تفكير الشخصيات وهم ثلاثة كان شديد السذاجة بالنسبة لي. في حين ان هم جايبينهم ان هم شخصيات اصحاب خبرة كبيرة في الحياة وبيعرفوا يتعاملوا وبيعرفوا يهندلوا كل حاجة مع بعض. وبيكملوا نواقص بعض. بالظبط. بس حتى طريقة تنفيذ الجريمة تحس ان كان في سلاسة مفرطة لدرجة حتى ما هي تفصيلة تافهة، بس مثلا لما روبي راحت تجيب السكينة الموضوع كان يعني فيري ايزي. يعني اللي هي راحت تجيبها عادي، قالت لهم انا اتصرفت وجبتها، وقتلوه في شارع ما فيهوش اي حد، ودخلوا بالعربية في حتة زي حوش كده كان فاضي خالص. حاسس ان كل الاجواء كانت مهيئة ليهم بطريقة يعني غريبة شوية، بيلاقوا اللي وغيروا هم نمر عايزينه. العربية ومش عارفة ايه بالظبط. اللي ده. بس المشهد ده بالنسبه لي ضحكني لما قالت له هو متجوزهم الاثنين وبيعدل اه. بينهم. يعني بس لا، اللي اقصده فعلا زي ما انت بتقول، انه انا حسيت في لحظه ما ان احنا كاننا بنحط حلول دراميه علشان نمشي الحكايه في خط احنا عايزينه، في حين ان هو مش الموضوع مش بيمشي بالطريقه دي. حتى لما حصل مثلا في الاخر موضوع الفستان ومش الفستان، يعني انا كنت شايفه ان كنا محتاجين شويه هندله، او ممكن نعمل يعني نبص مره تانية، يعني يكون في درافت تاني. مش انا مش عارفه. عارف ليه حسيت اصلا ان مفيش مبرر قوي ان فرحات يسرق الفستان. امم مش عشان فرحات مش حرامي، بس حسيت ان هي بقت مزقوقه في سكته كفكره قوي يعني. بالظبط. فرحات ده بصراحة أصلا أكتر حرامي أنا حسيت إن هو لذيذ في الحياة. هو دي نقطة كويسة ان انت فتحتي الموضوع تاني. انا بالنسبة لي لما انت قلتي ان الكابل بتاع فرحات وناهد اللي هي كند علوش مم. هو الافضل في المسلسل، انا في لحظة ما كنت حاسس ان هم اللي شايلين المسلسل وقادرين يتحركوا بيه. لان حاسس ان الخطوط التانية سواء بتاعة هشام وسهى وسواء بتاع احلام، كنت حاسس ان هم زي ما يكونوا المواقف بتاعتهم تكاد تكون بتفتعل عشان تكمل الخطوط مش اكتر. سواء بقى بالقصه بتاعت شيرين رضا اللي انا كنت حاسس للامانه ان هي ملهاش لازمه بشكل مقحمة. عام، مقحمة جدا. والخط بتاع نبيل عيسى اللي انت مختلفه على اداء نبيل عيسى معايا، بس انا اداء نبيل عيسى بيضحكني بشكل عام. والخط بتاع احلام اللي تحسي برضو ان هو كده بلا تفاصيل يعني.
بالظبط. هو في شيء هو تقريبا، انا اسفه ان انا قطعت كلامك، لا بس ولا يهمك، لا. اللاين بتاع كنت علوش وحاتم صلاح اللي هو ناهد وفرحات، هو ده اكتر لاين نحس ان هو يعني متعوب عليه. ثلاثي الابعاد، متعوب عليه قوي. التانيين الباقيين انا حاسه ان انا كاني بشوف حاجه كده من السطح، يعني الشخصيات ملهاش روح، ملهاش ملهاش بعد، تفاصيل كمان يعني. ملهاش تفاصيل. انت بتشوفيهم كأنك كده قابلتي واحد في مكان، او ركبتي معاه تاكسي ومشيتوا خلاص. خاصة كمان إن ملامح أساسا الشخصيتين بتاعت ناهد وفرحات، غير إن هم فعلا بشخصياتهم هم اللي شايلين الأحداث والأداء بتاع المسلسل، كشخصيتين متفاعلتين جدا جدا، لكن كمان العالم اللي هم بيدخلوك ليه مختلف عن العوالم التانية. يعني العالم مثلا بتاع فرحات اللي هو موضوع المقابر وإن إحنا موضوع بيع الجثث والحتة دي، ده كان فيه كوميديا التفاصيل. رهيبة، الإفيه اللي في قاله على انت مش تايسون هتلاقوا حاجه رهيب. زي كده، يعني مش معلش حد هيبقى لكم حاجه زي كده. بس اللي اقصده انه الى جانب ان هم فعلا حقيقي مكتوبين بشكل كويس جدا، معمولين بشكل كويس. وده على فكره حاجه اساسا نقطه كمان حابه ان احنا نتكلم عنها، انه الاداء بشكل عام اصلا في المسلسل كان من اكتر العناصر اللي ساعدت ان الناس تكمل المسلسل وتتفرج عليه بصراحه. يعني اداء الممثلين صحيح انا بالنسبه لي في تفاوت في بعض الاداءات، بس بشكل عام الاداء التمثيلي والهارموني اللي ما بين الناس وبعضها كان مفيد جدا ان الناس تكمل المسلسل، او ان هي كمان تفضل مستمرة في مع الشخصيات دي. هو خلينا نكون منصفين بصراحة، من نقط القوة اللي في المسلسل إن نقدر نعتبر بالذات إن نيلي كريم وكندا علوش وروبي إلى حد كبير يعني نجوم يعني، وطبعا كل واحد بقدره، بس مش كتير هتلاقي إن في ناس نجوم عندهم الهارموني دول مع بعض مم. يعني. ده مش هيكون صحيح. متواجد إن الهارموني ده يكون حاصل، فدي حاجة طبعا تحسب لهم. بس السؤال بالنسبة لي، هل انت حسيتي ان الشخصية بتاعت كندا علوش وحاتم صلاح، انا في رأيي ان هم الاداء الاكثر استقرارا طول المسلسل؟ هل حسيتي ده بسبب كتابة شخصيتهم؟ أم، اولا انا حاسه ان هما اكتر شخصيات ملامحها واضحه في الكتابه، لان ده واضح حتى في المواقف اللي حاصله. بس اللي انا كمان ملاحظاه ان في اجتهاد كبير جدا جدا من كند علوش ومن حاتم صلاح. يعني حاتم هي صلاح كانت معروف ان مفاجأة هو بالنسبة لي. حاتم صلاح معروف ان هو بيضيف على الشخصيه وبيقدر يطلع منها ابعاد تانية وتفاصيل كتير، وده شيء فعلا كان ملحوظ جدا. بس فعلا بجد اللي انا كنت حتى سعيده بشكل شخصي ليها كند علوش، لاني حسيت ان وكأني في كده في إعادة اكتشاف ليها. وحضور كمان، انا حسيت ان هي البطله، يعني فاهمني. هي صحيح احنا عندنا هنا في ليلي اوقات كريم، كتير عندنا حسيت كده. هي البطله، مش بس علشان هي بتحرك الحدث، لا كمان علشان هي كمان بقى عندها حضور، يعني بقى في حضور اكتر، شخصيه مديها مساحه للحضور، وهي كمان مديه الشخصيه، يعني فاهم في كده شكل من اشكال العلاقه التبادليه. مع الاسف في وجهه نظري ما كانش حاصل في شخصيات تانية. يعني مثلا نيلي كريم بالنسبه لي، هي كانت بتمثل نيلي كريم، هي كانت بتمثل شوجر في 100 وش النسخة شويه، بس هي الشرسة كانت من بتمثلها. شجر. بالظبط فاهم. روبي بالنسبه لي كانت حاجه ستيبل عاديه جدا، يعني اداء روبي لطيف، بس يعني انا بحب بصراحه روبي، بحب اشوفها. بس انا الحاجة اه اللي لفت نظري ان روبي كان ادائها في الكوميدي احسن بكتير قوي من الاداء الدرامي العادي. ده حقيقي، ده حقيقي. وده كمان اظن لاني، واللي ساعد على ده كمان ان المسلسل اساسا فيه لاين كده، في كده عارف كده حاجه كده كوميديا كوميديه. العبث كده شوية. فاهم، لو انت مع العبث وكمان مع تعليقات حاتم صلاح اللي طول الوقت انت حاسس ان انت مستني ان هو اكيد هيقول هنا يعني كان حاجه. ليهم مشهد مضحكني جدا، وبعدين لعبوه صح لما قال لها انت هتخرجي على فرح رودينا فقالت له انا هفضحك، وبعدها تخرج انت على فرح رودينا. لفوها لفه كويس قوي، لعبوا بالافيه حلو يعني. ده في وجهة نظري بصراحة. في التفاصيل الصغيرة دي كان متعوب عليها، أنا شايفة في وجهة نظري بشكل كبير جدا من الممثلين وكمان في الكتابة، أكتر ما ال- تطور الخط الدرامي. فاهم أنا قصدي إيه؟ يعني كان التفاصيل اللي جوه الخطوط الدرامية كان متعوب فيها أكتر من تطور الخط الدرامي نفسه. خاصة إن مثلا إنه يعني عدم المنطقية بالنسبة لي، مثلا حد مثلا زي اللي هو الشخصية بتاعت نبيل عيسى، اللي انت قلت ان انا عندي ملاحظات عليه، انا بحب جدا نبيل عيسى، بس كان عندي شوية فعلا ملاحظات على اني منطقية الشخصية اصلا. يعني هي غير انا منطقيته، تحس اه ان هو بيهرب الحاجه بمنتهى السهوله يعني، ما كانش حد غلب. وغير كده كمان، هل انت منتظر، مش قصدي حاجة طبعا، بس هل انت منتظر شخصية زي سهى اللي هي تجربتها في الحياة باللي احنا شفناه دوت
مقارنة باللي انت بتعمله بكل المشاكل الدولية وكل العصابات اللي انت بتتعامل معاها دي، مش عارف تعمل افكار يعني، فاهمني؟ بقول لك هو فحاسة المواضيع بالنسبة له سهلة جدا، يعني هو شوف حد بيهرب بيكريت الحاجة. معاه تقريبا او حاجة، فبالتالي هو مستني. يعني لو بيهرب حاجة من الأمن في مول مش مش هيتعب هيبقى أكتر من كده، كده. مش هيبقى كده يعني. فبس بصراحة برضو زي ما بقول لك، الأداء التمثيلي في وجهة نظري كان في عناصر كتير جدا جيدة، وفي شخصيات من اللي كانت الضيوف لعبوا أداء جيد جدا، وكمان أداء أضاف. يعني مثلا محمد ممدوح في دور عابدين، اللي هو هي تعتبر تويست مهمة جدا جدا في المسلسل، وهم قدروا يتعاملوا مع الشخصية دي بشكل ذكي. وفعلا الحلقات اللي كان فيها ممدوح أول ما ظهر ابتدى فعلا يكون في حيوية في المسلسل. أنا مش عايز أبالغ إن أنا بقول في رأيي إن أداء محمد ممدوح في الحلقتين دول من أفضل الأداءات في رمضان كلها أصلا، مش في ده المسلسل. حقيقي. ومن اكتر على فكرة الاداءات اللي خلت، او ممكن من اكتر العناصر اللي خلت الناس بالنسبة لي انا حتى بشكل شخصي، ان انا اصلا اكمل المسلسل حقيقي. لاني هو طبعا بجد محمد ممدوح يعني شابوه حقيقي، احنا دايما بنشيد بيه في اي حاجة اه، بنتكلم فيها هنا في البودكاست سواء فعلا. خلي بالك من زيزي أو وش في وش أو ان كذا كان حاجة يعني. يعني ورشيد. اجابة نيوتن ان كان احنا على طول محمد ممدوح ضيف يعني معانا. بيج فانز لمحمد ممدوح، لازم ده يبقى حقيقي ضيفنا في فعلا حلقة. بجد، حقيقي. فاللي اقصده ان هو فعلا اضاف كتير جدا بادائه، خاصه ان المشاهد نفسها كانت مشاهد مدروسه ومكتوبه كويس جدا بصراحه. واضافت كمان لحاله التوتر في المسلسل. بس بالنسبه لي لما مات وبعد كده، طب هو ماشي انتوا موتوه علشان بعد كده ترجعوا الجروب ده مع بعضه تاني، طيب وبعدين طب ليه دفنتوه بالطريقه دي يعني؟ فاهم؟ في شويه برضو اسئله بتلاقي نفسك بتسالها، حتى لو انت ممكن يكون المسلسل عاجبك او اخراجيا انت شايف ان فيه ملاحظات ايجابيه جدا، تمثيليا في ملاحظات ايجابيه، الفكره نفسها ممكن تكون جيده، بس في برضو اسئله انت بتلاقي نفسك بتسالها، لان هو دوت تقريبا منطقيا ان انت تحترم عقليتي انا كمشاهد، واني طبيعي هسال اسئله كتير زي دي. أنا متفق إلى حد كبير. وبالمناسبة أنت ما قلتليش إيه رأيك في أداء الشخصية بتاعت علي صبحي أو أداء التمثيلي فيها؟ بص، انا بشوف علي صبحي واحد من اكتر الممثلين الشاطرين، انا بحبه جدا بشكل شخصي، بشوف ان هو شاطر جدا جدا. هو نقل لي شعوري نحو شخصية زي دي، يعني اللي هو اللي ممكن يكون راجل كده في حاله بيحب شغله بيعمل مش عارفة ايه، لحد كده انا تمام، انا اشتريت. بس بعد كده زي ما انت بالظبط قلت ان في عدم منطقية في التحولات اللي هو كان بيمر بيها، وعلاقته اللي غير بالنسبة لي غير مفهومة بسهى، اللي هو انا مش فاهمة هو انت حتى لو بتحبها الحب ده، بس في برضو بالنسبة لي تصرفات هي حاسة ان هي مش مفهومة، مش منطقية بعض الشيء. ده ممكن يكون أنقص شوية من الشخصية بتاعته، خاصة مع الحضور الطاغي لمثلا حاتم صلاح، اللي هو كان يعتبر المعادل الآخر بالنسبة له، يعني هنتكلم عن حضور الذكور يعني في حياتهم أو حاجة. بس هو علي الصبحي كان شاطر جدا لحد ما بقولك ان هو رسم ملامح الشخصية حلو قوي. بعد كده بقى هل هو مسؤول عن اللي بعد كده؟ اتصور الكتابة هي اللي كان ليها مسؤولية اكبر. ده حقيقي. من ضمن الحاجات اللي أنا عجبتني في المسلسل هي الموسيقى بتاعته، الموسيقى اللي عاملها مهم. الوايلي. وعجبني كمان حتى التراكس اللي فيها أداء صوتي من أحمد بهاء شارموفرز، كانت حلوة بصراحة قوي، كانت مدية اختلاف كده. الموسيقى في المسلسل ده من اكتر العناصر اللي كانت مهمة، خاصة ان احنا جينا كمان في النص التاني كده من المسلسل، وابتدينا نبقى غرقانين في ألبومات مفتوحة لشيرين، هي وانا دي بحب الحاجة الغريبة قوي. غير اه شيرين أنا حاسس إن في جزء كبير من التحضيرات قائم على موضوع الموسيقى، يعني في اه كمية أغاني متنوعة. الغريبة إن هي معظمها حلو للعلم بالشيء، بس كنت حاسس إن في فرط في استخدام الأغاني يعني. خاصة ان في بعض اللحظات انا كنت ابتديت احس ان احنا كأننا بنقحم الحاجات، يعني بن عايزين نكمل الخمس دقايق الباقيين دول، فنشغل مزيكا مع كام رقصة، فيعني ما كانش بالنسبة لي اكتر حاجة لطيفة. بس بالنسبة للموسيقى التصويرية نفسها، الوايلي طبعا يعتبر واحد من اكتر الناس اللي اشتغلوا في السيزون ده بشكل لطيف جدا، وظهر حتى بقوة في اعمال كتير. حضوره هنا في مزيكة المسلسل بصراحة أنا كنت شايف إن هي من العناصر اللذيذة، خاصة في التتر نفسه في البداية وكمان في بس المزيكا. التتر عليه تعليقات شوية، لأن هو كتتر نفسه من ناحية الفيديو مم. ومن ناحية الموسيقى شبه وايت لوتس. أنا للأسف ما شفتش وايت لوتس، هو على الواتش ليست بتاعتي.
مم. بس اللي حسيته وكان غريب ومش عارف هو ميزة ولا عيب بصراحة، ان المزيكا شبه قوي وايت لوتس، بس هي مش مسروقة خالص يعني، نفس المود قوي وتقريبا نفس الشكل، بس مش مسروقة. فهي الحكاية دي معمولة بحرفنة قوي، بس برضه تحسي اللي هو طب ما يشبهها برضه. هو المسلسل كله بشكل عام يعني إلى جانب كمان الموسيقى كان برضو في تعليقات إنه هو يعتبر بشكل أو بآخر متاخد أو يعني متأثر بشكل كبير من مثلا باد سيسترز اللي هو المسلسل. آم، هو حالة التمصير والتغيير والتعريب والكلام ده كله بتحصل عادة، بس هو المهم إنه احنا بنكون يعني سايقين الدنيا لحد فين. يعني فاهمه انا قصدي ايه؟ انه يمكن هل ده مثلا سبب من الاسباب ان كان في شويه توهان في الخطوط الدراميه لما ابتدت تتحرك القصه بشكل اكبر. مش عارفه، انت برضو ممكن مثلا نشترك مع بعض وتقولي او كده نفكر في ده. انا حاسس ان المسلسل كان ممكن يبقى من احسن المسلسلات، ويمكن يوصل لمرحلة ان هو ايقوني لو المسلسل ده 6 حلقات. مم. لان 6 أو 8. انا حاسس مم. بالكتير، اه. لان احنا بعد الحلقة الرابعة احنا نكاد نكون زي ما مش عارفين المسلسل فرط مننا ومش عارفين نركز على ايه بالظبط. وزي ما انتي قلتي هو يمكن اللي ساعد وكان الحظ خدم في الحتة دي ان شخصيات حاتم صلاح وكند علوش كانت متأسسة كويس، فكانوا قادرين يبنوا عليها كويس. بس مم. غير كده حالة التوهان ديت كانت متأثرة باللي هو احنا هنعمل ايه بعد كده، لان ما بالظبط. كانش فيه احداث حتى لو سيئة قوي قادرة ان هي تبقى عقبة جديدة، عقبة قادرة تجمعهم كلهم بشكل مجتمع يتحركوا يروحوا يحلوها. هو على فكرة لو تلاحظ ان دي برضو مشكلة في مسلسلات كتير. يعني هو ده برضو حاجة غريبة جدا. احنا مثلا احيانا لما جه نقول ان احنا مش عايزين 30 حلقة، عايزين 15 حلقة، فتمام عشان احيانا مثلا بيحصل مثلا لونجير او حاجة او بتاع او تمطيل او كده، فهنبقى 15. فلما نبقى 15 برضو مش عارفين نعمل 15، دي حاجة مثيرة ان احنا لازم نعمل عنها نقاش طويل. بس والله يلا نعمل كده. بس انا عايز اسأل في حاجة، هل مش العالم كله اساسا نادرا لما بيعمل حاجة 15؟ يعني اكتر مسلسل حلو حلقاته كتيرة انا شفتها مثلا في اخر 10 سنين ما كسرش 12 يعني في الحاجات الاجنبي. هل اصلا مش 15 في حد ذاتها في عالم المسلسلات دلوقتي كتير؟ هو دلوقتي بالمنطق الحالي اللي احنا فيه، انت عشان تكتب مسلسل تكون احداثه متنوعة وكتيرة، انت محتاج ان انت يكون عندك يعني شغل وتطور كتير. هو المشكلة احنا عندنا ان احنا بنبقى حاصرين الموضوع في عدد حلقات، مش في الحبكة هتحتمل قد ايه. يعني فاهم انا قصدي ايه؟ احنا واقعين في ان معانا 30 حلقة فلازم نكتب 30 حلقة، نحشي بقى نعمل اي حاجة. معانا 15 لازم نكتب 15. انما مثلا هل احنا اللي معانا دوت يكفي 8 حلقات؟ لا، ما احنا مش هينفع هنسد ايه بعد كده ب8 حلقات؟ نعمل مسلسل 7 حلقات؟ هو الموضوع كله لانه كمان في معطيات ليها علاقة بحسبة انتاجية وحسبة اعلانات، فتحس ان انت واقع في حتة احنا لازم نكمل ال 15. يعني لازم نكمل ال 15. ففي عندك هنا حاجة تعذيبية بقى. فانت مثلا بقى بتحطهم بقى اغاني، بتحطهم بقى مشاهد كده تعليقية، مش عارفة ايه. تعمل حلقات قصيرة قوي فوق التلت ساعة بحاجة بسيطة يعني. احيانا. وفي ناس كان بيحصل دوت، كان بيبقى فيه تعليقات كتير. بس اللي اتصوره حاجه هنا انه محمد شاكر خضير مثلا كمخرج، هو رغم انه كان في جابس كتير في الحلقات نفسها ومتفاوته جدا ما بينها وبين بعضها، بس كان صراحه اخراجيا انا شايفه ان هو قدر بشكل ما ان هو يحافظ على يعني تخلي الحلقات ستيبل، ان انت بتتفرج برضو، انت مفيش حاجه وقعت منك، فاهم؟ انت متابع الدنيا تمام. انت عارفة انا ايه بالنسبة لي اكتر حاجة تحسب لمحمد شاكر خضير؟ مهم. ان انا لو كان حد حكى لي القصة كده بشكل مختصر يعني، وقال لي تتخيل مين المخرج بتاعها من الناس اللي في مصر، ما كنتش هتخيل محمد شاكر خضير خالص. مم. أو فانا بصراحة حاسس ان هو حركة صايعة منه ان هو نوع قوي في شغله للدرجة دي. صح، ده انا معاك جدا في ده. لان كمان شاكر خضير الفتره اللي فاتت او مش من اول ما بدأ وانت بتحس ان هو رايح في سكه اكتر دراميه، وحتى لو يعني احيانا كمان بتدخل في شكل تراجيدي مش بس درامي. فكون يعني ان هو تراجيديا ممزوجة بالجريمة شوية احيانا. بالظبط. فهنا احنا كمان بقى خدنا بقى لاين تاني خالص، بقى رحنا سكة تانية خالص، ولعبنا حاجة كده كوميديا فانتازيا، يعني فاهم؟ ابتدينا كده نتحرك كده في مساحات مختلفة.
ده بالنسبة لي خطوة بصراحة جريئة، وأتصور إن هي كمان هتفتح عنده مجالات كتير، لأن شاكر خضير هو مخرج عنده حاجات كتير، يعني فاهمني، كمخرج أنا متصورة إن هو أكيد عنده حاجات كتير ويقدر يتحرك بشكل أكبر. بس لو هيكون في حاجة أخرانية إيه ما عجبنيش في المسلسل، لو تسمح لي أقولها. ما تقولي يعني اه مفيش حد في الناس اللي في مش حد المسلسل مش قريبي. حد هيمسكنا، لا. آخر مشهد، قولي كده أنت إيه رأيك في آخر مشهد؟ عايز اقول حاجه ما تتناسبش مع البودكاست. أوكي. انا مش فاكر ايه اخر مشهد، تفكريني بيه. اللي كانت بتحكي راحت سهى للدكتورة ده في وبتحكي لها. الكتابه بتاعته انا حسيت اللي هو حركه كده كليشيه قوي، اه دراما مصريه اصيله، اللي هو في واحد كده بيطلع فويس اوفر، او واحد بنقابله على القهوه، او حد قديم ليه علاقه بالعيله بيحكي لنا ايه اللي حصل. يقول لك شفت بقى الشخصيات راحت فين، شفت بقى مش عارفه مين حصل له ايه. بالظبط. اه يعني انا الطريقه بتاعت اداره المشهد نفسه ان احنا نعملها كانها يعني فيها شيء من الكوميديا، ان الدكتوره تسال، هي اللي والدكتور تسال، هي اللي عارفاهم قوي اه يعني، قوي الدكتوره هي قوي. اللي تبقى عايزه تعرف. ده كان بالنسبه لي شويه مش يعني انا بصراحه اخر حلقه كلها على بعضها كان فيها بعض الحاجات اللي ما قدرتش بصراحه امررها او احس بيها ان هي طبيعيه. بدايه من الفستان لسرقه الفستان لعوده الفستان، كل رحله الفستان دي وكل ده كنت حاسه ان هو لا، يعني ده شيء مزقوق على القصه، محطوط كده، يعني فاهم، مزروع زرعا كده، مقحم بشكل ما. فعشان كمان ان يبقى اخر مشهد عندي بالشكل ده حسيت ان هو اوكي تمام. يعني شويه بصراحه حسيت ان انا محبطه، بس التجربه كلها على بعضها لا كانت لطيفه يعني، وكان في بصراحه حضور لطيف من الممثلين بعينهم، يعني مثلا الحضور بتاع احمد حاتم كان حلو قوي رغم ان هو ما كانش مشاهده كتيره. محمد ممدوح كان مميز جدا. حاتم صلاح انا شايفه ان هو مكسب كبير قوي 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 فعلا للدراما. وكند علوش ظهور جديد مختلف. واللي كمان حابة أقوله أكتر إنه جيهان الشماشرجي ظهرت كبطلة مكملة، وده كان بالنسبة لي حاجة مهمة، لأن هي كانت هنا في أغلب كمان القصة، مش بس إن هي كانت بتحركها، لا هي كمان كانت بتدور حواليها. يعني في البداية كانت بتدور حواليها، وبعد كده في الحلقات الأخرانية هي اللي كانت بتحرك الحدث. انا متفق معاكي بشكل كبير يعني، وبصراحة ما عنديش حاجة اضيفها على الموضوع ده. مش عارف انت عايز تقولي اي حاجة في الاخر. لا بصراحة حابة أشكر التجربة نفسها، وزي ما بقولك كنت أتمنى إن تبقى فيها يعني تركيز أكتر على القصة نفسها ومدى منطقيتها. ما قلتيش اكتر مشهد انتقدتيه في المسلسل ده. أكتر مشهد أنا انتقدته، أنت بتسألني اه صح؟ أوكي. انتي أكتر تقريبا مشهد، قلتي لي 3 مرات. أكتر مشهد بالنسبة لي هو لما قتلوا ربيع. يا يعني خسارة، امال انتي طول النهار تقولي لي المشهد ده كان مضايقك، اللي هو بتاع ليمونيا بتاع نبيل عيسى. أيوه. أوكي تمام، افتكرت، لا أوكي، لا ده كده مش مشهد، ده كده يعني هو مع كامل احترامي نبيل عيسى، وانا فعلا بجد بحبه جدا بشكل شخصي، بس انا كنت منزعج قوي من طريقة من طريقة التذكر بتاعت لابوني دي عشان طردتني كام يوم. هي صوته غريبة جدا بس بتعلق قوي في الود. هو الفكرة لان انا كمان بحب احضر الحاجات دي دايما ف... هيفضل نبيل عيسى بيطاردك حتى وانت اه بتحضري الحاجات دي. ففعلا يعني انا بحب احضر الحاجات دي قوي، ففكره كمان ان هي تبقى يتعامل معاها بالشكل ده وبيأديها بالشكل ده كانت بالنسبه لي شويه غريبه، بس لا كان كول يعني، يلا عادي تمام يعني. انا بجد اتمنى ان احنا فعلا كمان حقيقي نشوف نبيل عيسى في حاجات اكبر، خاصة ان هو حد بيعرف يلون حلو قوي، يعني بيعرف ان هو هو يعمل ممثل كويس كاركترات. قوي. يعمل كاركترات ويعمل اداء انا ويعمل يعني فاكر كان ان هو في كان ليه دور صغير في الغرفة 207، كان طالع في دور آه. ضابط ايطالي، ده كان اكتر دور علق معايا في المسلسل. هو بجد شاطر جدا ومن اكتر الناس اللي تقدر ان هي تبقى حاضره، يعني حتى مثلا يعني احنا مثلا بنفتكر دلوقتي مثلا لموني لما كان هو بيقولها او كده. انا فاكره جدا في لما جه اقتحم عليهم البيت ودخل عليهم اوضه النوم، وبعد كده مشهد الضرب ده انا ضحكت قوي في والبسله. المشهد اللي هم قاعدين حاطين اكياس الخضار على اه وشهم. بالظبط، اللي هو في بسله كده في الحاجة. بس يعني يظل لموني هي حاجه ايكونيك قوي في المسلسل. واحد كيس ملوخية والتاني كيس بسل.
بس لا والله لذيذ. على ذكر المشاهد اللي اتصور ان هي كانت فعلا كمان لذيذة وظريفة، المشهد بتاع سارة جوبيل اللي هو المشهد الجواز ما بينها وبين فرحات. المشهد اللي دخلت كلته فيه علقة دي انا ضحكت اه بالظبط. ضحك. عشان كده ده اللي اقصده، يعني هو كان فعلا في طبيعية شديدة جدا من كندا علوش في دورها، والطبيعية دي ظهرت على فكرة في كل المشاهد بتاعتها، وده أكتر حاجة كانت حقيقي مهمة، إن الشخصيات التانية تحس إن هي ممكن تكون متفاوتة شوية، لكن كند علوش وحاتم صلاح هما أكتر شخصيتين كانوا متمكنين جدا وماسكين الكاركتر قوي وماشيين معاه خطوة بخطوة. اعتقد احنا خلصنا كلامنا عن المسلسل بمميزاته وبعيوبه. ف شكرا جدا يا أمنية، بصراحة أنا استمتعت بالحلقة دي. بجد شكرا حقيقي، ومبسوطة جدا، وعقبال اللي جاي إن شاء الله، ونتمنى كمان إن هم يعملوا حاجات أكتر تانية، مستنية شغل كمان شاكر خضير تاني طبعا. أكيد أكيد أنا كمان. ولحد كده خلصنا الحلقة دي، بس لسه حلقاتنا عن مسلسلات رمضان ما خلصتش، فأتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ويا ريت اللي مش عامل سبسكرايب يعمل علشان توصل لكم الحلقات الجديدة دايما. ونتقابل الحلقة الجاية، مع السلامة.